49 سنتيم فاصلة 80 فاصلة 8 مليمتر. اسمع هادي. 49 سنتيم فاصلة 80 فاصلة 8 مليمتر، عمرها كانت هذه. دير 50 وهنينا. واش كتبيع باش تهرب من الضريبه؟ هذيك 99، هذه ال marketing اولا كيهرب من الضريبه. حتى هذه 99 فاصله، مثلا البلاكه ديال الموتور دايرين ليها 20.8 و 17.7، دير 18 و 20.8، دير 21، 2 مليمتر. تلعب معانا على بلاكه 2 مليمتر. حتى بلاكه ما قانونية في المغرب، حتى بلاكه ما قانونية الا دوك ديال الماطر C 50. اي وحده عبرتي لها pièce ضربها. نفس الشيء بالنسبة للارقام. كاين تقديرات. كيقدر وكي calculer لك ويدير لك عادي ويجبد لك. منين جبتي داك الشيء؟ جيتي عندي انا باش تعرفني شحال كناكل؟ لا. انا اللي عندي عنوان قار ومكان قار، جيتي عندي. ومعني بديك الدراسه. معني بديك الدراسه، ما كاينش. ولذلك اذا كانت شي جمعيات او هيئات معنية بهاد الارقام ومشيتي عندهم، ما يعطوكش المعلومه، سادين على المعلومه، ولو انها قانونية انك تشد المعلومة للمواطن، ما بالك بالهيئات.